السلام عليكم. في الفيديو ده هنبتدي نعمل البيكنج بعد ما عملنا اليو فيز للموديل اللي فات. بس كل اللي بنعمله ان احنا بنعمل اكسبورت للاتنين موديل في الاول، الهاي بولي واللو بولي يعني. بس فانا جبت الهاي بولي من زي براش، عملت له اكسبورت بس عملت له ديسيميشن عشان كان تقيل قوي، فبس الديسيميشن بنسبة قليلة يعني، ديسيميشن ماستر يعني. ف ال- اللي كنت عملت له ديسيميشن في الاول كان بنسبه كبيره عشان اعرف، عشان يعرف يستحمل آه، ميه، يعرف يستحمله يعني. ده برضه ديسيميتد، بس محافظ على التفاصيل بتاعته يعني. بس انا بالفعل عملت له اكسبورت يعني. وفي اللو بولي اللي احنا عملناه الفيديو اللي فات اللي هو ده يعني، عملنا ريتوبولوجي على الديسيميتد اسيت في المره اللي قبلها يعني. بس وده عملنا له اليوفيز وكده يعني. آه، بس لما نيجي نعمل اكسبورت لللو بولي، قبل ما نعمل اكسبورت بنعمل عشان يطلع البيكنج مظبوط بنعمل ترينجوليت، مش ترينجوليت عشان هو في الاخر هيبقى كده في الانجن، في الجيم انجن يعني، بيبقى ترينجوليتد كده يعني. لو ما عملتش الخطوه دي احيانا بيعمل مشاكل. بس وبنعمل اكسبورت يعني، باخد الاسم بتاعه كده، ممكن تسميه زي ما انت حابب يعني، اكسبورت. ونيجي مثلا عند المكان بتاعه ده، يعني انا عامله في اسيتس مثلا، يعني ممكن هنا مثلا. بس انا عملت له بالفعل يعني، فمش مشكلة يعني. أه بس اهم حاجة ان انت تحافظ على نسخة منه قبل ما تعمل ترينجوليت. فانت خليه يعني، اعمل اندو، او اما تعمل لاير تانية مثلا تسميها أه كوادز مثلا، واحدة كوادز واحدة ترينجوليت يعني، عشان ما تتلخبطش يعني. بس بعد كده باجي في يا اما بعمله في سبستنس بينتر او بعمله في مرموسيت. ممكن نبدأ في الأول بالطريقة بمرموسيت فلو جيت عند مرموسيت، ده مرموسيت تول باج 4. باجي بعمل من فايل import model، فباجي بعمل ال import للاتنين assets. يعني انا كنت عامل هاي بولي او بي جي واللو بولي اف بي اكس، هي مش تفرق كتير يعني، بس او بي جي كان اخف فعملته او بي جي. بس فبعمل الاتنين وبستنى يعمل import. مش هنا هتلاحظ ان الاتنين اتعمل لهم import في مرموسيت. بس فانت بتيجي بتختار في الحاجات دي نيو بيك بروجكت. بس هيعمل فولدر اسمه بيك بروجكت 1، هتلاقي فيه بيك جروب، هتلاقي فيه هاي بولي ولو بولي، فانت بتحط الهاي بولي بتاعك واللو بولي بتاعك. فانا اسمه اتش بي، حطه هنا، واللو بولي. لو لاحظت لما بتحط الاتش بي هو بيعمل له هايد، بيخبيه يعني، عشان احنا في الاخر عايزين اللو بولي بس يعني. بس فده اللو بولي بتاعنا. نبتدي بقى نظبط السيتنجز بتاعت البيك جروب. بس فبنيجي عند، ماشي عند السيتنجز دي، في الاول في اللي هو tangent space. يعني ممكن تسيبه زي ما هو، او يعني انا بفضل استخدم دي يعني. وفي في الاوتبوت سامبلز مثلا انا بحب ازودها يعني، ممكن 16 او 64 يعني. هو هياخد وقت اكتر كل ما تزود السامبلز، بس هيطلع نتيجة احسن يعني. بس ممكن 16 بت مثلا. وفي لو انت عامل كذا تكشر سيت، لو حاطط كذا ماتيريال مثلا للاسيت اللي انت بتستخدمه، بتعمل مالتيبل تكشر سيتس. بس هو طبعا عشان ده تكشر سيت واحده، فمش هتعمل كده يعني، هتسيبها زي ما هي.
بس بزود دي، انا عايز يعني انت ممكن تشتغل ب 2K بس انا بخليها 4K، وبعد كده لو حابب تقلل بعدين ممكن تقلل يعني، بس بطلع اكبر نتيجة ممكنة وبعد كده ممكن اخفف بعدين يعني. وفي بقى المابس اللي هي اهم حاجة اصلا، بزود الحاجات دي النورمال ماب، ودي اللي هي الورد سبيس نورمال، او بيسموها نورمال او بي جي، وكيرفتشر وامبيانت اوكلوجن وماتيريال اي دي. وبتزود حاجات تانية، بتدوس كونفيجر وبعد كده بتزود هايت، يعني مش لازم هايت قوي يعني، مش مهم قوي. وفي بوزيشن وسيكنس، دول اهم حاجات يعني. الحاجات التانية دي اضافية مش مهم تستخدمهم يعني، بس هم دول اللي بيبقوا موجودين في بينتر حتى، ما عدا الهايت يعني. هايت احيانا بيبقى مفيد بس مش كل مرة يعني، بس هعمله احتياطي يعني. بس بطفي. وفي النورمال ماب باجي عند السيتنجز بتاعتها، عشان في بينتر انا عايز اشتغل في الاخر مثلا، عايز اودي الاسيت ده للانريل انجن. انريل انجن بيشتغل بدايركت اكس. لو انت شغال بحاجه اوبن جي ال بتخلي دي فليب، بتسيبها زي ما هي قصدي يعني. لو عايز تشتغل بحاجه دايركت اكس بتدوس فليب واي عشان يشتغل صح يعني، عشان انريل انجن بيشتغل مع دايركت اكس يعني. في جيم انجنز تانيين بيشتغلوا باوبن جي ال يعني، غالبا يونيتي مثلا وكده يعني. بس فبنخليها في فليب واي. بس بنيجي بعد كده عند المكان الاوتبوت، بتختار هنا المكان اللي انت عايز تعمل فيه. فانا عامل فولدر مثلا اسمه بينتر ومرموزات بيكس، ونعمل هنا سيف نسميه مثلا اي حاجه يعني. ويعني بفضل بي ان جي عشان بيطلع 16 بت، بس ممكن تسميه 3 بيكس مثلا، بيكس. بس انا كنت عامل دول قبل كده يعني، ممكن حتى نمسحهم عشان ما يلخبطش الدنيا. نظبط الاسم تاني، بس 3 بيكس وبعد كده سيف. وبعد كده نبتدي بقى نعمل بيك. ماشي تمام، هنا خلص البيكس بس لسه مفيش حاجة ظهرت. عشان تخلي الحاجات تظهر، فانت بتعمل كده يعني، بتدوس على بريفيو بيك اوتبوتس. بس فكده باين البيكس اللي اتعملت يعني. فكده دي التفاصيل اللي كانت في الهاي بول يعني. هو نقلها لللو بولي اللي احنا عملناه ده، عملنا له ريتوبولوجي ويوفيز. هو شكله تمام يعني، شكله كويس. بس يعني هو لحد دلوقتي انا مش شايف فيه اي مشاكل. احيانا في حاجات بتقرب من بعض بتعمل بيك على بعض، فبتحتاج انت تصلحها يعني. بس هو طالما مفيش مشاكل قوي يبقى مش مشكلة يعني، ممكن تعديهم. بس هو كده تمام يعني. الحتت اللي احنا كنا اتكلمنا عنها ان ممكن يبقى فيها ستريتش قوي، مش ظاهرة، يعني مش واضحة قوي يعني، فكويس يعني. بس والحتت دي واخدة الشكل صح. مش محتاجين نعدل قوي يعني، بس هتكلم برضو عن ازاي لو في حصلت مشاكل مثلا ازاي نصلحها. تمام. بس نبص كده بسرعة. تمام كده. فواضح ان هو شكله كويس يعني من غير مشاكل يعني. وطبيعي لو في مشاكل كده كده انت ممكن ترجع تاني يعني وتصلح تاني. ماشي، هو شكله معقول يعني. بس عشان تبين المابس دي على السريع كده، بتيجي عند بيج بروجكت
بتدوس على كل واحدة منهم. يعني دي نورمال ماب شكلها عامل كده، دي اللي هي الورد سبيس نورمال او نورمال او بي جي. وفي الهايت بس مش هنستخدمه قوي يعني، وحتى مش احسن حاجة بتطلع منه اصلا. وفي بوزيشن والكيرفتشر والثيكنس والامبيانت اكلوجن والماتيريال اي دي. يعني هو عشان مفيش غير ماتيريال واحد يعني، بس انت ممكن تعمل كذا ماتيريال من مايه لو عايز تفصل حاجات عن بعض يعني. بس دي المش مابس هتلاقيها يعني تتسجل في المكان اللي احنا سجلناه فيه. يعني انا كنت عامل هنا يعني، هتلاحظ ان هم هي الحاجات دي يعني، ال AO الكيرفتشر والنورمال والنورمال او بي جي والبوزيشن والثيكنس. بس دي الطريقة اللي انا بعمل بيها بيك في مرموزات. في بينتر بقى، لو جيت عند بينتر بفتح بينتر، يعني احتمال تلاقي الشكل مختلف يعني، غالبا اللايرز دي موجودة شمال او كده يعني، بس انا ظبطتها كده يعني، دي هنا تقريبا يعني، بس مش مشكلة يعني. بتيجي عند فايل نيو، بس في التمبلت في يعني في البروجكت نفسه، بروجكت سيتنجز بتختار دي دايركت اكس، عشان الماب اللي احنا عملنا فليب للواي، فتبقى دايركت اكس، دايركت اكس صح يعني. بس وغالبا هنسيب بقية سيتنجز زي ما هي يعني. آه، بس وبتختار من بينتر، من assets، ايوه assets اللو بولي، بتعمل اوكي، فبيظهر اللو بولي في المشهد. هو كده كده احنا لازم نعمل الخطوة دي اصلا، سواء عملنا بيك او لا يعني، عشان كده كده ده البرنامج اللي هنعمل تكشرز فيه يعني. بس اول حاجة بعملها باجي عند texture set settings، بضيف ال ambient occlusion. لو طبعا حاجة فيها ازاز مثلا او حاجات شفافة وكده، بتضيف كمان opacity، بس انا مفيش opacity يعني، او translucency حسب الحاجة يعني. وبتيجي في السيتنجز دي كمان بتتأكد برضو ان الشيدر سيتنجز PBR ميتال رف، عشان يبقى مظبوط اكتر يعني. بس في اللايرز انا اول حاجه بعملها بضيف لاير باك جراوند كده يعني، لاير فاضي يعني، في اللاير يعني. نمسح دي مالهاش لازمه في اللاير، ممكن نسميها باك جراوند مثلا، عشان لو في اي حاجه يبقى باك جراوند يعني، ما يسيبش حاجات فاضيه يعني. بس ففي الاول باجي عند تكشر سيت سيتنجز، باجي عند بيك مش مابس، هيطلع بقى سيتنجز اللي هي بتاعت البيكس، بخلي دي 4K مثلا. وده اللي هو الكيج اللي بنعمله يعني ممكن نخليه 2.5 مثلا او 0.25 يعني، كتير اوي يعني. ممكن نزود او نقلل حسب التستس اللي احنا هنعملها يعني. بس بتأكد ان دول متداسين كلهم الحاجات دي. ممكن تشيل الحاجات اللي مش عايزها يعني، بس دي الحاجات الأساسية يعني. بس باجي عند الهاي بولي بتاعنا، بدوس على دي وبختار الهاي بولي بتاعنا ده. ويعني ممكن ازود برضو الانتي الياسنج، يعني خليه مثلا 4 أو 8 أعلى حاجة، هياخد وقت أكتر بس يعني طبعا نتائج أحسن يعني. وسيب السيتنجز دي زي ما هي يعني، مش مشكلة يعني. بس ونعمل بقى بيك، نعمل بيك، نستنى بقى لما يخلص البيكس دي.
مش تمام. هنا خلص البيكس، بس نعمل اوكي. في حاجة أنا نسيت أعملها من الأول أصلا، اسم الماتيريال كان يستحسن تسميه من الأول يعني، بس أنا نسيت. ممكن نسميه هنا ممكن نسميه 301، مش مشكلة يعني. بس كان يستحسن كان من الأول كان أسميه من مايا أصلا يعني، عشان لو في مشكلة أعرف أرجع تاني وأعمل إكسبورت تاني يعني. بس فهنا هو كده عمل كل المش مابس دول اسمهم مش مابس يعني، نورمال والورد سبيس واي دي وامبيانت وامبيانت اوكلوجن وكيرفتشر وبوزيشن وثيكنس. لو دوست تاب هيعمل فول سكرين. لو دوست بي، لما بدوس بي بينقل ما بين المش مابس كده، دي الاي دي، او ان انت تختارهم من هنا يعني. دوس بي تاني هيبين الامبيانت اوكلوجن. ده الامبيانت اوكلوجن يعني. هو شكلهم كويس في سبستنس بينتر يعني، ما فيهمش اي مشاكل يعني. ولو دوست بي تاني مثلا هيبين اللي بعدها اللي هي الكيرفتشر، وبي تاني اللي هيبين البوزيشن والثيكنس والنورمال. كده رجعنا تاني. ولو دوست ام هيرجع للماتيريال يعني. بس يعني في بي وفي سي دي بتبين التكشر اللي انت عامله اصلا، بس هو لسه مفيش حاجه اصلا، اللي هو البيس كلر، بس هو لسه مفيش محطوطش حاجه يعني. والميتاليك والرفنس، عشان احنا ماشيين شغالين بالرفنس ميتاليك ورك فلو يعني. وبعد كده سي تاني النورمال اللي هنحطه والهايت اللي هنحطه وامينت اوكلوجن وكده يعني، والميكس ما بين النورمال هايت ومش كده. بس تدوس ام فبيرجع تاني للشيدنج الشيدنج الاصلي يعني. بس لو دوست تاب تاني هرجع للحاجات دي يعني. بس فهنا المش مابس بتاعت بينتر شكلها كويس يعني، مش محتاجين اصلا نعدل يعني. فلو رجعنا للمارموسيت يعني، جيت عند مارموسيت، الفكرة في ان احيانا بيبقى في مشاكل مش بنعرف نصلحها. تلاقي مثلا حتة عامل البيك على حتة تانية، فانت بتيجي تصلحها ازاي؟ بتيجي عند بتدوس عند اللو بولي نفسه ده يعني. ده شايف ده الكيج اللي ظهر. انت ممكن بقى تعمل بينت للاوفست ده، فبتتحكم في الكيج ده، بتزوده او تقلله يعني. لو دوست بينت هيبين لك الماب نفسها هنا، وبتيجي هنا مثلا. فلما دوست هنا شويه وخليت اللون ده اسود، فهو بيقلل الكيج ده. ف ولو زودت اللون ده هيزود الكيج اللي فوق يعني. يعني بص، انا زودته هنا راح عمل هو حاجه مع نفسه كده. فاحيانا لو دوست، احيانا بتبوظ الدنيا يعني، في نتائج اختلفت يعني. لو دوست كليك معلش الت وكليك بياخد اللون اللي هو الرمادي ده، وبرجع كل حاجه زي ما كانت. فانا ممكن اعمل بينت هنا يعني، فعشان نرجع كل حاجه زي ما كانت. الفكره في ان احيانا الكيج ده بيكون مش جايب الهاي بولي كويس يعني. شايف ان الحته دي صلحت شويه، بيكون مش جايب الهاي بولي. الهاي بولي مثلا بعيد شويه او قريب قوي، فمش عارف يغطي الحته دي يعني. فانت يعني بتتحكم فيها بكده يعني. ممكن الكيج ده نفسه تزوده اصلا من هنا وهنا يعني. لو زودته هنا هتلاقيه زاد، لو قللته هيقل يعني، والماكس بتاعه يعني. بس هي الديفولت، النتيجة الديفولت شكلها كويسة يعني. في حاجة تانية برضو اسمها سكيو احيانا، بس هي طبعا مش هتبان هنا عشان دي شجر عين. في الحاجات اللي هي فيها الهارد سيرفيس مثلا، في مسامير بتلاقي مسمار باصص بزاوية مش مظبوطة، فهي سكيو دي بيعمل بينت للفيرتكس، للاتجاه الاتجاه اللي هي الفيرسيز دي يعني، الفيرتكس نورمالز. لو عملت بينت برضو زي ما عملت بينت اوفست بينت سكيو، هتلاقي نفس الحاجات دي يعني. يعني كده عملت دوست بالغلط هنا حاجة، فبعمل اندو. لو جيت مثلا عند
يعني عايز اشوف حتة ممكن تبان فيها يعني. الجزء ده مثلا لو خليته اسود وعملته كده هتلاقي النورمالز اختلفت، هتلاقي حتى الشكل اتغير شوية كده، مش عارف باين ولا لا يعني. الشكل نفسه بقى باصص ناحيتنا يعني اكتر يعني، بس هو كده مش باين قوي عشان دي شجرة يعني. بس فانا بعمل اندو يعني بخلي الحاجات دي ابيض تاني يعني. يعني بينت بس فكده احنا رجعنا كل حاجة زي ما كانت. آه بس عشان في الاخر عشان تودي المش ده، تودي المش مابس اللي عملناها من مارموسيت لبينتر. كل اللي انت بتعمله ان انت بتيجي عند الفايل بتاعنا ده اللي هو اللي حطينا فيه المش مابس دي، بتمسكهم بتنقلهم في بينتر يعني. تيجي عند بينتر ترميهم هنا كده، وبتعمل سيلكت سيلكت ودراج، واندفاين دي بتخليها تكشرز، وايمج import your resources to حسب بقى ما انت عايز يعني. لو عايز تخليها project ده ولا current session، ولا انا بخليها current session يعني. مش import، هو هيعمل import مش maps دي يعني. بس باجي عند texture set settings، فهنا اللي ظاهرين هما بتوع بينتر ديفولت اللي احنا عملناهم بتوع بينتر يعني. فانا كل اللي انا بعمله ان انا بحطهم مكانهم يعني. هما دول هيبقوا لسه موجودين برضه، ممكن ارجع لهم في اي وقت يعني. فلو خدت بالك مثلا ركزت مع اللي بيحصل هنا، هتشوف فرق في اللي بيحصل يعني. برمي دي هنا كده، هتلاقيه بيعمل لودنج ما بين كل واحدة والتانية يعني. وفي الورد سبيس نورمال اللي هي الاوبجي هي نفسها يعني، ترميها يعني. بيبقى في اختلافات طبعا يعني، مش زي بعض يعني. مش مهم، سيبك من الاي دي، مش مهم يعني. في الامبيانت اوكلوجن، الامبيانت اوكلوجن ممكن يختلف شوية يعني. ممكن يبقى اغمق او افتح يعني، لان طريقة مختلفة يعني. لما دوست شيفت و رايت كليك بتغير الإضاءة، بتعمل روتيت للإضاءة بتاعت الانفايرمنت. الانفايرمنت اللي هي محطوطة من هنا يعني، من هنا يعني. في بانوراما، فبتختار كذا انفايرمنت يعني. أنا بفضل واحدة اسمها توماكو ستوديو عشان مش بتبوظ الإضاءة أوي يعني. بتخليك لما تيجي تحط تكشر مبيبقاش فيه لعب كتير في الألوان وكده يعني. بس وفي الكيرفتشر تحطها يعني، بس هتلاقي نتيجة الكيرفتشر اختلفت شوية يعني. وفي البوزيشن، وآخر حاجة اللي هو السيكنس. لو عجبك نتيجة السيكنس بتاعت بينتر سيبها أصلا يعني ممكن تكون أحسن أصلا. أحيانا بتبقى أحسن يعني بتاعت بينتر، بس سيب دي دلوقتي. بس فلو دوست بي برضه هيجيب النتائج اللي جاية من بينتر، من مارموسيت قصدي المرة دي يعني، عشان احنا غيرناهم. بس وفي الكيرفتشر والبوزيشن والثيكنس والنورمال، بس كده يعني. بس يعني هو المفروض كده يبقى مظبوط. لو جربت مثلا تعمل تيست يعني، ارمي اي ماتيريال، مش مشكله دلوقتي يعني. اي ماتيريال من الحاجات الجاهزه الموجوده، حتى اي سمارت ماتيريال يعني، مش لازم تبقى حاجه معينه يعني. اتاكد بس ان هو شغال كويس. عايز احط حاجه ذكيه شويه يعني. بس نجرب دي من دلوقتي يعني.
نتأكد ان هو شغال كويس، يجيب الحاجات صح يعني. فهتلاقي ده اللي حصل يعني. بس في طبعا هيبقى في حاجات زي كده بسبب ان السيتنجز بتاعت السمارت ماتيريال ده فيها حاجات مش تراي بلانر. حاجات بتصلحها بان انت بتخلي الحاجات تراي بلانر. اه من هنا مثلا تراي بلانر فاتصلحت اهي. بس نفس الموضوع هنا برضه. اليو في البروجيكشن هي معموله يو في بروجيكشن فبتيجي لو دوست اف 1 هتلاقي يعني هو بيحط التكتشر هنا كده. مش يعني مش عامل حساب ان في يو في تشيلز مختلفه عن بعض يعني. فلو خليت دي من يو في بروجيكشن لتراي بلانر فبتصلح المشاكل دي يعني. فيعني في دي مثلا فيها عشان هي ما فيهاش اوبشن اصلا تراي بلانر فعامله المشكله دي، فلو لغيتها هتتصلح يعني. يعني ممكن نختار حاجه غير اصلا دريبنج راستي يعني. اختار اي حاجه تاني يعني ديرت مثلا. بس المهم ان انت لو لاحظت بقى لعبت في الجنريتورز في القيمه بتاعت الجنريتور ده اللي هو ديرت ليفل، هتلاحظ الاي او الامبيانت اوكلوجن مظبوط يعني بيتحط في الحتت لو دوست بي ده الاي او ده الامبيانت اوكلوجن اللي هو الاي او. فهتلاقي الفلتر ده اللي هو الجنريتور ده اللي هو الديرت بيحاول يحط التراب هنا في كونتراست وفي كده زودت على الاخر يعني. بس فاحنا بنحاول بقى نظبط الكلام ده يعني على الشجرة دي يعني. فطبعا يعني مش بالماتيريال ده يعني، طبعا هنحط حاجات تانية يعني. ف واضح ان هو مظبوط، البيكس مظبوطة. وفي الفيديو الجاي هنبتدي بقى نعمل التكشرز بتاعة الشجرة دي يعني ونخلصها يعني. فاهم، بتمنى تكونوا استفدتوا يعني من الفيديو ده. متشكر جدا.